اختار لك لون ماما. نشوف الحمامة مال كيان، طلع الاوراق واقرا لنا يا بطل. اقرا هذا، اقرا المقطع. هذا شنو المقطع؟ باوع ليه. يا واليمه. اقرا الورقة اللي وراه. نوري. لا باعلها. هذا شنو الحرف؟ نو. هذا. هذا بو. هاي ري. شو تصير؟ بوري. بوري. نعم. دور الورقة اللي وراها. اقرا هاي. اقرا هاي. نعم. نعم. بعد ورقة. يلا بطل راح تخلص. اقرا هاي. ري. شو تصير؟ داري. احسنتم. اكتب لنا على السبوره داري. يلا حباب خذ القلم اكتب دا، مقطع دا، اكتب هنا دا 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 ري ري. احسنتم، صفقوني.